بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. اليوم سوف أقدم لكم هذا التطبيق، وهو تطبيق المكتبة الإسلامية الصوتية. تطبيق يحتوي على العديد من الخطب والدروس للمشايخ والعلماء والدعاة. يمكنكم تحميل التطبيق. سوف أضع لكم رابط تحميل أسفل الفيديو. سوف نضغط هنا ونختار الشيخ الذي نريده. أنت تختار أي شيخ الذي تريد الاستماع له. سوف نكتب هنا مثلا محمد مثلا محمد راتب النابلسي أهو. وهذه الملفات هي عبارة عن سلسلات، كل سلسلة تحتوي على العديد من الحلقات. إذا أردتم الاستماع فقط عليكم التحميل والاستماع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن. هذه هنا لم تحمل بعد، فأنت تحمل ما تريده وتقوم بالاستماع له. فأنا لدي هذه بسم الله الرحمن الرحيم. الحلقة محملة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. عندما تتصل بالبيانات تضغط هنا وتقوم بالتحميل. وعندما تحمل بسم الله الرحمن الرحيم. تستمع. الحمد لله. يوجد في التطبيق العديد من المشايخ والدعاة والعلماء، مثل العلامة الشيخ محمد بن صالح العثيمين، والعديد أيضا. يمكنك مثلا الشيخ محمد حسان، أو الشيخ محمد حسان. أيضا لديه هنا لديه سلسلات، وأيضا هنا حلقات منفردة. سوف نختار مثلا، سوف نضغط هنا ونستمع. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. خطب حمد الله وأثنى عليه ثم قال. أيضا هذه المشايخ مثلا، أو نكتب مثلا الشيخ محمد حسين مثلا، محمد حسين يعقوب. أيضا يوجد لديه سلسلات وأيضا دروس منفردة. تطبيق جميل يحتوي على جميع المشايخ. أيضا مثلا نكتب مثلا أبو مثلا هو أبو إسحاق الحويني. ها هو الشيخ أبو إسحاق الحويني. إذن أيضا لديه أيضا سلسلات وأيضا دروس منفردة هنا. إذن هذه سلسلات في هذه الملفات، كل ملف يحتوي على العديد من الحلقات. أما هذه هنا في الأسفل فهي دروس منفردة. تضغط هنا ومن هنا يمكنك التحميل. في الآخر أقول لكم لا تنسوا الاشتراك في القناة وإعجاب بالفيديو.